اجي عاشور. صدق؟ ايه الياس اجي عاشور. طيب كذي وين زينب؟ ما أدري. أنا هنا زيوني. زينب اجي عاشور. أدري لأن أنا قاعدة قبلكم ولابسة أسود ومحضرة أغراض الموكب والشاي والحليب والكعك. يلا جيبوا الرايات خلنا عليك. صغيرا واحتوى قلبي هواك حسينا وحسينا وحسينا وجدت اليوم زحفا كي أراك حسينا وحسينا وحسينا سمعت بحروفك لهيب كفوفك قبل ما أشوفك نحت لمصابك دليلي الهايم اجيتك عازم أصير خادم تراب أحبابك تركت أصحابي وهلي وأحبابي حملت كتابي وجيت لبابك بدت دمعاتي على وجناتي تخط كلماتي على أعتابك أنا طفل ولكن صوت حبي بقي قد آذن الرحمن ربي